وإلى لندن مع ضيفتنا من هناك السيدة هانا ستيوارت الباحثة في مؤسسة هنري جاكسون والمعنية بدراسة تهديد التطرف والإرهاب. مساء الخير سيدة ستيوارت وأهلا بك في حدث اليوم. من وجهة نظرك كباحثة في شؤون الإرهاب، إلى أي مدى نحن أمام حادث مدبر منظم مخطط بشكل محترف؟ هجوم اليوم بالتأكيد يحمل الكثير من علامات الاحتراف. علق مسؤولون عسكريون على أن حقيقة المهاجمين كان لديهم تدريب مسبق، طريقة وقوفهم وحملهم للأسلحة ومشيهم وحركة أجسادهم وأسلوب تنفيذهم للهجوم وبكل هدوء، والعودة الهادئة إلى سيارتهم والهرب. كل هذه العوامل تشير إلى أنهم كان لديهم نوع من التدريب شبه العسكري، وإذا ما كان ذلك من قبل منظمة إرهابية وأين بالتحديد في العالم فلا نعرف إلا القليل عن ذلك. وهنالك بعض التكهنات هو عن عودتهم من سوريا أو العراق، ويقول آخرون بأنهم مرتبطون بالقاعدة في شبه الجزيرة العربية، وهذا حسب شهادة أحد الشهود العيان الذي قال بأنهم من القاعدة في اليمن. ولكن كما قلت فكلها تكهنات في الوقت الحالي. فعلا هي كلها تكهنات في الوقت الحالي، ولكن حضرتك متأكدة من أنهم محترفون بكل مواصفات العملية التي قاموا بها، ولكن يعني لماذا مباشرة تم التوجه إلى التفكير بالمجموعات المتطرفة؟ هذا على أساس أن المهاجمين قالوا بعد مغادرتهم للسيارات ودخلوا المبنى قالوا الله أكبر، وكما هنالك زعم عن قول أحد المهاجمين قوله انتقمنا لرسول الله، فيبدو ذلك جليا، وهو أن الهجوم ضد شارلي أبدو المجلة بسبب رسوماتها الساخرة حول النبي الإسلام محمد. ومن الطبيعي فإن المشتبه بهم الأساسيين هم المتطرفون والذين يحاولون الحفاظ على كرامة نبيهم. يعني المعلومات اللي ذكرتيها وكان قبل قليل أعلنها المدعي العام الفرنسي، وهي إشارات أولى، ولكن يعني حتى الآن ليس هناك أي جهة تبنت العملية، وأيضا لم يتم إلقاء القبض على أي من المهاجمين. كيف تقرأين أيضا قدرتهم على الهروب سيدة ستيوارت؟ لو تعيدي نهاية السؤال. أنت محقة، فلم تزعم أي جماعة مسؤوليتها، والمسلحون الثلاثة لا يزالون هاربين ويتوقع وجودهم في إحدى ضواحي باريس، ولكن لا أحد يعرف بالتأكيد. ولكن هنالك عدة شهود عيان من ضمنهم الموظفين العاملون في مبنى المجلة، وقال بأنهم من القاعدة، وإذا ما كان ذلك يعني بأنهم مرتبطون بشكل رسمي بالقاعدة أو ربما مستلهمون من قبل أيديولوجية المجموعة، فذلك غير معروف إلى الآن. ولكن يبدو واضحا بالنسبة لي وللعديد من المراقبين الذين قدموا بياناتهم وقالوا بأن هذا هجوما إرهابيا، فهو بالفعل هجوم على حرية الكلام وعلى مجلة شارلي أبدو وعلى محررها وكادرها من قبل متطرفين باعتقادهم يدافعون عما يعتبرونه كفرا. طيب، نوعية الهدف هذه المرة هو يعني هدف نوعي، وليس المقصود كان يعني ضرب مجموعة كبيرة من الناس، بقدر ما كان أيضا نوعية الهدف مهمة، وهو صحيفة. سيدة ستيوارت، هل هذا يقرأ يعني ليس مثل مترو لندن، ليس مثل برجي التجارة في نيويورك، نحن أمام هدف محدد جدا، هل هذا له قراءته أيضا سيدة ستيوارت؟
نعم، أتفق معك في تقييمك بأن الهدف محدد جدا، وهذه المجلة بالتحديد لطالما كانت على قائمة أو ضمن قائمة الأهداف في قائمة القاعدة، وهنالك أسباب تدفع القاعدة والعديد من الجماعات بأن رسوماتها حول النبي محمد هي كفرية. فهذه الأهداف أو ما نشر في الدنمارك رسومات حول النبي محمد في سنة 2005 وعدد من المجلات الأخرى وشركات النشر التي واجهت هجومات في ظروف مشابهة ولأسباب مشابهة في أوروبا، ومن ضمنها رسامين الكاريكاتور في العقد الماضي. هي ليست بالظاهرة الجديدة، وبالتأكيد لا شك هنا في أوروبا وفي بريطانيا هنالك تهديدات على أسامة رشدي على رشدي أكثر من 20 سنة، فهو هجوم مختلف تماما يختلف عن تلك الهجمات ضد المدنيين كما ذكرت في أحداث مترو في لندن أو هجمات 11 من سبتمبر في نيويورك. فهي تختلف هذه المرة، وهو نوع من العقوبة على عمل ضد قداسة نبي الإسلام محمد، ويختلف عن الهجمات ضد المدنيين في الغرب بشكل عام. ولكن يجب أن نكون واضحين حول الهدف المستهدف وهو المجلة، فإن الأفراد في الغرب يجب أن يعتبروه بأنه استهداف لحرية الكلام وقيم الديمقراطية، وأعتقد بأنه لن يكون الهدف بهذا الصغر الذي قد يتخيله الكثيرون. أشكرك شكرا جزيلا سيدة هانا ستيوارت، الباحثة في مؤسسة هنري جاكسون المعنية بدراسة تهديد التطرف والإرهاب، كنت ضيفتنا من لندن. شكرا جزيلا لك. ومرة أخرى نحاول أن نتحدث إلى زميلنا في العاصمة الفرنسية حسين فياض قنيبر المتواجد قرب مقر شارلي إبدو. مساء الخير حسين، يا رب يسعفنا الاتصال تماما.